عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 885، وهي الأمر بالمنكر والنهي عن المعروف في الدين الشيطاني الأرضي. احنا تعرضنا إلى بعض هذا في الحلقة السابقة، لكن الموضوع يحتاج تفصيلا. هناك دين إلهي الذي نزلت به كل الرسالات الإلهية، وهو اسمه الإسلام بشتى اللغات. لأن كل رسول وكل نبي كان يتكلم بلسان قومه كما جاء في سورة إبراهيم. ومقابل هذا الدين الإلهي كانت هناك أديان شيطانية أرضية، ولها وحي شيطاني بينزل به ينزل على شياطين الإنس والجن، يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا كما جاء في سورة الأنعام. وإذا كان دين الله جل وعلا فيه الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، فالمقابل اللي هو دين الشيطان اللي هو أديان بنسميها أديان أرضية، يعني human made religions، يعني أديان صنعها الناس أو صنعها الشيطان، يعني made by Satan، وعملها الشيطان. لكن الشيطان مش بيظهر، اللي بيظهر بقى اللي هو الوحي بتاعه من خلال أتباعه. وده الوحي بقى اللي بتاعه بيظهر بقى في أحاديث منسوبة للنبي، وولاد بيسموها أحاديث نبوية، أو منسوبة لله وسموها أحاديث قدسية. وبعدين بعد كده منامات، وبعد كده هاتف، وبعد كده رؤية الله يقظة، رؤية الله في المنام، ورؤية الرسول في المنام، وكل الهجص الذي تمتلئ به كتب الصوفية وكتب الشيعة وكتب السنة، وخصوصا الحنابلة. ولنا احنا بننشر كتاب دلوقتي عن المحمديين الذين اتخذوا الشيطان وليا من دون الله. آه، الشيطان من الأول خالص لما وسوس لآدم وخدعه، قال له: ما منعك ألا تسجد إذ ربنا لما رفض السجود، ربنا قال له: ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال: أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. ربنا قال له: قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. فهو استكبر وأعلن بقى سيضل ذرية آدم بكل طريق، وقال: لأقعدن لهم صراطك المستقيم. وبعدين ثم لآتينهم بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. ده في سورة الأعراف من الآية 12 إلى الآية 17. وقال ان هو بقى في كما جاء في سوره النساء، قال لك ان انا هأضلهم وامنيهم، انا هأضلهم واديهم الامان، ان هم يخشوا في الضلال الاخر ويعتقدون انهم سيدخلون الجنه. قال: ولا اضلنهم ولا امنينهم. وربنا سبحانه وتعالى حذر من مكائد الشيطان: ويا بني ادم لا يفتنكم الشيطان كما اخرج ابويكم من الجنه الى اخر الايات. ومع ذلك بقى فطبعا الجماعة كانوا يفعلون المنكر، الجماعة العرب، يقول لك وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. وهنا بقى الأساس في أن الأوامر بالمنكر، إتيان المنكر، تأتي أساسا من الشيطان، ويذيعها أعوان الشيطان، شياطين الإنس والجن. وربنا حذر فقال: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. الآية 268 من سورة البقرة. وربنا سبحانه وتعالى يجعل ذكر أن بعض الشيطان يجعل الناس يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله. وربنا أضاف إلى ذلك وقال: والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرين. دول بقى الشيطان أصبح مقترن بهم، وهو الذي يدعوهم إلى هذا. وفي الدولة الإسلامية التي أقامها خاتم النبي محمد عليه السلام كانت دولة ديمقراطية مباشرة، والناس كلها بتجتمع وتقرر إلى آخره. هذه الديمقراطية المباشرة وقف لها المنافقون بالمرصاد، فحبوا أنهم يعملوا برلمانات بديلة، فيقعدوا بقى ياخدوا الناس ويقعدوا بقى يتناجون بالإثم والعدوان. وربنا سبحانه وتعالى قال في هذا: إنما النجوى من الشيطان. انتوا بقى عايزين
تفسدوا تجربة الديمقراطية المباشرة بحكاية التناجي بعيد عن اجتماعات الناس العلنية. ده هذه النجوى من الشيطان. فشوشو اللي هو شيطان يقف بالمرصاد للحق، يأخذ مرصاد الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وربنا سبحانه وتعالى ذكر أن بعض المنافقين أو المنافقين كانوا بقى يتمتعون بالحريات الدينية والحرية السياسية إلى أقصى درجة طالما لا يحملون سلاح. وربنا قال بعد، يعني قال المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. أنا وفي المقابل المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. شو بقى المجتمع المدني في عهد النبي في دولة النبي الإسلامية كانت فيها حرية المعارضة إلى أقصى حد طالما هي معارضة سلمية، وحرية الدعوة إلى الدين إلى أقصى حد طالما لا ترتبط بإكراه في الدين. ومن هنا بقى المنافقون والمنافقات يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف، ويعني يعني لهم حرية ان هم يعملوا حتى مظاهرات في الشارع يقولون هذا. وفي المقابل المؤمنون والمؤمنات يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وهنا طبعا الكلام كله لما بنقول المؤمنون والمؤمنات يقول لك المنافقون والمنافقات، هنا بقى الحرية في العمل السياسي والعمل الدعوي تشمل الرجال والنساء، المنافقون والمنافقات، وتشمل المؤمنين والمؤمنات. وطبعا ده معناه أن ما كانش فيه نقاب، ما كانش فيه، لا يعني كانت المرأة سافرة الوجه. ربنا بيقول للنبي ولو أعجبك حسنهن. فهنا مجتمع مفتوح، مجتمع ديمقراطي في ديمقراطية مباشرة، وكل واحد يقول اللي هو حقه طالما أنك مسالم. فالمواطنة في هذا المجتمع هي للإسلام السلوكي، الإسلام الذي يعني يقوم على السلام. وكل واحد بقى أنت حريتك، قول زي ما أنت عايز، اعبد ما تعبد الله أو تعبد غير الله. في هذا كله ستكون مسؤول أمام الله جل وعلا، وربنا سيحكم بينكم فيما أنتم فيه مختلفون. ده بالنسبة لدولة النبي محمد عليه السلام، الدولة الحقوقية التي لا نظير لها في مجتمعنا المعاصر. يعني وصلت إدارة الحرية الدينية والحرية السياسية إلى أقصى ما لم تصله سويسرا وبعض الدول الأوروبية وكندا في حكاية الديمقراطية المباشرة. نفس الحكاية كان في مع عهد الكتاب، كان في أناس مؤمنون على درجة عليا من التقوى، وربنا قال ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة. هنا بقى معناه، شوف هنا التعبير بالجملة الاسمية من أهل الكتاب أمة قائمة، يعني مش قال بقى كانت من أهل الكتاب، لكن طالما يوجد في أهل الكتاب فمن داخلهم أمة محترمة قائمة، يعني مجموعة من الناس. جايز ما ظهروش في الإعلام، جايز كذا جايز كذا، لكن هم موجودين إلى قيام الساعة، لأن ربنا جعل يعني تحدث عنهم بصيغة الجملة الاسمية التي تفيد الثبوت. فقال سبحانه وتعالى ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما فعلوا من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين. ده الآية يعني 113. طبعا غير كده طبعا مقابل هؤلاء كان من أهل الكتاب في ذلك، يعني قبل نزول القرآن الكريم كان منهم من يقتلون النبيين، يعني يصل بهم الكفر لدرجة قتل الأنبياء، وبعدين قتل الذين يأمرون بالقسط من الناس، يعني قتل الدعاة الذين يسيرون على سنة الإسلام الحقيقية، شرع الإسلام الحقيقي في الدعوة إلى الله جل وعلا وحده وفي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كانوا يتعرضون للقتل. وطبعا الذين يأمرون بالقسط بالناس حتى الآن بعد خاتم النبيين برضو يتعرضون للاضطهاد. واسألوا عن قصتنا. ربنا سبحانه وتعالى يقول أن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
ده معناه بقى أن الأمر واضح جدا أن هناك من يأمر بالقسط من الناس، وحين تكون هناك دولة كهنوتية يتعرضون للاضطهاد، وقد يصل الاضطهاد إلى القتل. وإحنا نتذكر يعني ما حدث من نميري حين قتل داعية وصل 80 من عمره، يرحمه الله جل وعلا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.